السلام عليكم متتبعينا ديالنا العزاز، كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نحضر معكم الملاوي د الشحمه. عندي هنا نص كيلو ديال كيلو د الفرص ونص كيلو ديال الفينو. غادي نزيد معلقه سنيده، ها هي عامرة. اللي عنده العسل يدير العسل، حيت انا ما متواجدش عندي العسل ما درتش العسل، درت غير سنيده. عندي هنا الماء دافي، غادي نبداو ان شاء الله يا ربي في العجينة. بسم الله. غادي نعجنها مزيان، غادي ندلكها ان شاء الله يا ربي. اللي بغى ان شاء الله يا ربي يجرب الملاوي د الشحمه، اللي بغى الكفتة، اللي بغى الخضرة كيخيزو قرعه، كل واحد والاختيار ديالو. ان شاء الله يا ربي رمضان هذا اللي جاي بنادم مرة في بقى ينوع في كل نهار ورزقو. من بعد ان شاء الله يا ربي غادي نجمع العجينة ديالي وغادي نرجع معكم ان شاء الله يا ربي. يلا دابا من بعد ما جمعت لي العجينة ودلكتها مزيان، غادي ندير الملحة ان شاء الله يا ربي. هاد الملاوي الشحمه كيجيو شي حاجة واعرة، كيجيو مورقين. هذا هو القياس اللي غندير بالملحه. ماما هانتوما غادي نعجن ان شاء الله يا ربي. غادي ندخل هاد الملحة هاد العجينة وغادي نعطيها الدليك مزيان، وغادي نرجع معكم ان شاء الله يا ربي. غادي نوريكم الشكل ديالها كيفاش جات. من بعد ما تجمعات لي العجينة ديالي دلكتها، كتجي على هذا الشكل هذا. هانتوما راه مدلوكه مزيان وشاده في راسها، حيت غادي نغطيها بميكا غادي تولي تزيد تلق راسها النيت. ندير واحد شوية الزيت. غادي نديها ونجيبها في هاد القطرة الزيت وغادي نغطيها بواحد الزويف وغادي نخليها ترتاح بين ما وجدت الشرموله. غادي نرجع معكم من بعد ما ارتاحت لي العجينة ديالي ووجدت الشرموله ديالي. عندي هنا 4 البصيلات مشلضات درتهم في الهاشوار. عندي هنا المعدنوس، عندي هنا الشاونيه، عندي هنا البزار، عندي هنا سكينجبير، عندي هنا الخرقوم، عندي هنا مليحة. الكمون ما درتوش حيت السيدة اللي طالبه هاد ال commande ديال الملاوي الشحمه هي ما كتبغيش الكمون. عندي هنا الشحمه، ما غاديش ندير هادشي كامل، غندير غير شي شوية. دابا غادي نرد هاد البصله ديالي تشحر ان شاء الله يا ربي. دايرة دابا هاد البصيله غادي تشحر، غادي تشرب هاد الماء ديالها مزيان. غادي نزيد لها شوية د المليحه، غادي نزيد شوية الزيت، غادي نخليها حتى تشحر لي مزيان وطيب، عاد غادي نضيف لها المقادير الاخرين. دابا خليكم معنا حتى تشحر لي البصله وغادي نوريكم. دابا ان شاء الله يا ربي ملي تشحرات لي البصله ها هي نزلات، غادي ندير الشحمه، ما غاديش نديرها كاملة. غادي ندير العطريه والملحه، ما غاديش نديرها كامل حتى على حسب العطريه، كل معلقه ديال التحميره ومعلقة ديال نص معلقه ديال البزار، نص معلقه سكينجبير، نص معلقه ديال الخرقوم، ومعلقة ديال التحميره على حسب هي كتعطي شي شوية اللون، والملحه على حسب الذوق. غادي نخلط هادشي مزيان. غادي نزيد لها الربيع، زلافه صغيرة ديال المعدنوس. اللي بغى يدير الزيتون يدير، اللي بغى يدير خضيره هكايا محكوكه، ولكن هي الصراحة السيدة اللي طالبه لي هاد ال commande هادشي اللي كتبغي في هاد النوع، حتى الكمون ما كتبغيش. دابا خليكم ان شاء الله يا ربي بين ما تشحرات ليا، وغادي نرجع ان شاء الله يا ربي نقسم العجينة، وغادي نرجع معكم ان شاء الله يا ربي. دابا من بعد ما تشحرات البصله الشرموله ديال الشحمه ها هي كيفاش جات. عندي هنا شوية الزيت والزبده، عندي هنا الزيت باش بقى ندهن الرخامه، عندي هنا شوية طحين الفينو، شوية الفرص، وواحد شوية الخماره هاد الحلوة. هانتوما فين قسمت الكويرات ديالي فيه كيفاش جاو، ها هما. غادي نبدا بالاولى اللي خدمت. بسم الله. هانتوما العجينة طالقه راسها مرخوفه. هانتوما غادي ندهن بشوية الزبدة. غادي نهز الشرموله غادي نديرها هنايا كما هكا. غادي نهز الطحين غادي نديرو في هاد الجناب، غادي نطوي ملويه بحال هكا. ها انتم كتشوفوا. غادي نزيد شوية الطحين هنا، غادي نزيد نطوي هادي على هكا. انا بحال هاد الطريقة باش كنمشي، ما كنديرش وحده في وسط وحده. ها انتما بحال هكا كتجي زوينة. غادي نزيد معكم واحدة اخرى. بطبيعة الحال ما كنكثرليش الزيت حيت هو اصلا راه الشحمه فيها، كنخليه ناشف. نهز شوية الطحين وغادي نديرو في هاد الجناب هادو باش كتجينا حتى هي مورقه. واخا الملاوي الشحمه خصهم الصراحة يكونوا مورقين، ما يجيوش معجنين من الداخل. بحال هكا. غادي نزيد نقلب هادي. صافي دابا غادي نمشي على الطريقة هادي تنسال ان شاء الله يا ربي. ها نتوما كيجي بحال هكا. دابا راه قبطت واحد اليد تليفون وكنقلب واحد اليد. غادي نرد هادي لهنا وغادي نرجع معكم ان شاء الله يا ربي. زوين الصراحة. هانتوما كتشوفوا. من بعد ما طابت ليا هذه غادي نحيدها وغادي نجيب هذه لهاد المقيله هذه. دابا ان شاء الله يا ربي خليكم معنا تنسالي وغادي نوريكم الشكل ديالو النهائي. من بعد ما ساليت الطياب ديال الرغيفات، كل واحد شنو كيقول، شي كيقول الرغيفات، شي المسمنات، شي ها انتم كيجي مذهب زوين الصراحة، كيشهي شي حاجة واعرة. ها انتم كيجي وحتى هو مورق كيجي، ها انتم كيجي عامر. ها انتم كيجي. نتمنى ان شاء الله يا ربي يعجبكم هذا الفيديو، ان شاء الله يا ربي نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وما تنساوناش من واحد التعليق وواحد الاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله.